نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا سلام خاتتلتي نبات ميديا كما يكنيهم كما ياللهم أبززلهم سلام انت عنان نعاهم يكون نابلنا نلمون كم تلمود استفلاليت حسة الزلهم مدبات كلنا شير لايك سبسكرايب نقبرنا دما نزي يوتيوب channel أب معباي كل زكاة لنا نقبر دقيبنا نتصوع بقطتا نابتي لومي عدالين يزلنا مدب كنبرينا سناي مكتتال يسرو السرانة ما قد تعبي كتصب بدت يابانا ما حرام خصوصي نندعنا عن كتبي ويتيتان وهي أن قانونا كذا في سين السجيني توصلوا السراح يا مرا دي قالك سجيني كهربتين تاني السرتمي واينيت مانجوهوي لكن السرو سينام بجهدت إنكي يقطع بقول سينام إنجيلي أكاه يكتبي مريني كهربي مري كاه محلي مري مانجوهوي لكن إثيوبيا هدال إثيوبيا دولتي هدت آنوكو تتسرانا ما حرام خصوصي ودري تتوايت إسني نواسي سين دبو كنا يفكرني مسيه يفكرني يابانا هنا بس يفكرني مسيه تعبك سكتي طلعوا كادو يلي ايروي لاقي ماته ايروي توتماتي مسبتها على مسيه اللي الدنيا اللي تاني ناي الدنيا قبل وانا متنا بلصقنا ياي بوليتيكا اشاطر كي ليلانديا حتى بحري كاب هاجراوي حتى مقان تريفو بزيادة حتى حدا بيهر كوينو كوت كل زكالات تقبرالا كم تقدم حجي تقراي تقريني زبل اتحساسبا نمسرات امو هاجراو حدنتنا نمزراق زتفتنا مو زفشل بزمسل اقبابيا فتاتنا نازلا عفارن عفاراون نتنيلكا بزن بتنزل عفار حاد يوم بحرق انا عفاري زبل اتحساسبا نمنقاس نقم عيشا زأمسلو تولتي اتبهر وقحة صبحة اب ميديا بمغرب حزب مسباق يسرح له حزب دنكل نورستون هاجراو حدنتن ابواغا عداغا كمزي ورد قدمن دحرن ناصنت بقبر زمسكره سلازخونه ازش طارا بقس كيبله فشل سلازخونه يصنحلنا ابزي اذا سبيتي تمالي نزكايدتو قال محتت جن قلغ نبل نساتبل بحري لك محتات قدم حجي كم حرام وي حاتيات يزرق نيرو حجي جن نسو تسعيرو بقالع بحرنا نحاتو لغزي تبصيح له ياتبل زلا اذا سبيتي زي ترد ازلو كنبره اتحرام محتات زي كونه زصحبه وصيتي نابنت نفس قتلت حرامي حرام زخون نفسي قتلي مستبل زي كونه مستقتلي سلازي بحر محتات زي كونه زي ناتكا بحر دليقا وس مستبل زصحبه صقمي زحت اكامو طنقق دابلن بيتي استخدي زلخ كايدا ترجم زلو ويكونن زواصاكون ايكونن نزي تزاربو زصنحت زعاشا سبيتي احمديني ترجمو زسدداي نابهم زبلنايو اتي زغبا غبر ملسي نتوم بزعبا ناي هاجراويت غانتا قعس اغري ارترا كساب حجي اب زمحبراو ميديا ككافو زوعلو زلو حماقنا ارترا كزربحو صحاي زعربهم زلو نعم تخون غبو غبر ملسي كلتا فيديوهات توهايبو مالو نابو كنبلينا نتوم سبعي زي دوليو نتوم صبغنا إيرترا زي منايو نتوم ناي كفاءتن طفاءتن إيرترا زمنايو نعوم زملكت حزر زبالة كلتا فيديوهات قبر ملسلوامو كم زلوو نابهم كنبلينا حاويرنا نكتاترلو جزلنا وإن عدينا نبل زلنا ندابلنا كمزي كقاتم عبي تسفاب العلوم سلزلنا كمزي كقاتم أي نبرون تردهمني إن دحرتا قاتمو خان نمجمريا جزء وين يكونن إرتراوي أبزخدو يخد أي سعرينيو يسعر ده أمبر تردهمني اليوم وين 14 سبات زخونو كب زتفل على هجرات عالم تمليسهم نهجرهم صوتها تتصاوتهم زسعروسي تسديدهم يوم السون وين سدروم تسديدهم يوم أبزخد وخيدهم جن عديت بالأير السعوانيهم نمنتايكم زيوم حاجة أبزو ترفو شوعة سبات كم عابي نجر وسيتكم سوعة وعوجلة أينايتي جانت هياخد السعر صباح كم قدامهم أبزو زخد وعدت هاتي ترفو إرتراويان كم زي هاجر زي خمسة نيش تاني جركم توستوا وين كتهزبي كم زي تشوا زي بقولوا زموته هزبي جركم توستوا أبزو ناخد تسددنا عندنا نحنا وين عدنا جرينا عندنا موسينا بل نزي هاجر زي نحنا نبدل زلنا هاجر زي بدلتنا سلازيس عدوز صلوا سبيلن
بقول مخنيات نوصي نخون اوكي كمتي نعيت تعمني زترفي يوصي له يخون وصينا هنا كلتنا وصينا هنا تيوم حسوت اب ميدياتات وين عوعو تبلو زلكم بعد اسنا قلما اللي بعد معبل كلكم وصيكمكم سوني من تاي قرمكم يحواتكم حجي وين بقول تمثلوا مس او نحدا تعرفوا مسيني من تاي قرمكم وين كان من تاي اقد اسيدو يكون زكتو عاوعو مسحاقتينا يبغاناتات كوينكم لكم سلازي ازس انتاي امصو كلكم سي تسددكم انهم قيدكم بارياتنا يصعدوا كنا يلنا نابزي انتاي امصو سي اذا كله وعواع اذا كله شقشق كلنا تسددنا دا يكوننا عدنا قديفنا قلعوا 10 4 زي اخرنا دا يكوننا عدنا قديفنا وصينا خبرترا منتاي قرمنا لو مس احوات او خيدم زترايهم كخوني خيل زتسمعون كخوني خيل هو تم قيروا دا اليوم يخونوا ابزخ دا يخد ارتراوي بعل عوت مخانو جن كترسعوا يبلكم نمنتاكم تصفط قرصو بحجز كعوت زدال حزبسي نمنتاكم تصفط قرصو ولا بعبيو ارترا كم حجر مهلا واكوس سوايم زدلين يرم the whole purpose night كله نريد نبرنا demonization نيرترا حدا تزبع كم زلا تكبر تسفا زي بالله هاجر نخد كون اب عينك على قدما irrelevant كتكون لذي سلسلة زغنة purpose إرترا spotlight كتركب كلا there's this بدحر مقارجة أنا قادك إشي لزعربني رابزناتي بلاتفورم مخنياتو كالوت أجندة تاسلو دبز حوتي معرابة وعالم دونالد ترامب دمان بزحات تاباتهم نفسك بالدر أمسل مزبلهم من البات إرترا كابتناتهم فوكسي تعاليات اللي تخونيها زبل قمقامي نيرنا but now we know نشتي عدل كركب كلوكس عكندي حيلك ما كم زخل for example هجري كانت إرترا عوتات تقوانات أفلا بزعبات عوتات ناتا زخونة سب زي تقسى ويون عبيت ميدياتات أغالبو كبو زي كالو for whatever reason إرترا أنت صوتي even unconfirmed كون خليو حكون انتخونه بزعبو جن عبيت دقرات كسعفو كمون بزحات سبات كزاربو له خنر خلنا again تا نيرترا حاب نصبغا حماغا زيادة كم زشيات زون أكال نايتي ننوح وان تسرحلو إرترا كما حجر أبقميت نخيت مت كبركي وهابا تدلعت نخيت خون ولا زغل بوليتيكا ممكن تحصل تغلى زولك أرنا أفريقيا إرترا أو أنت أو ترانا تسأو تتكلا always overshadow دي زخون إرترا تقبره نشتي نجر شفتو زي بلوجن إرترا حماق غيرا كم زخت قبر تدلع زي بالكل جزء حماق تراين إرترا كتقدمات في التمس لذي زي تيت على يسرح يسرحلو سرح يسرح زلك قرمنا يبلو من الباز دك أسمى سيلنا يرجعنا يدك أسكون الله خير ريمايند غيرنا له نعهاتكم كسب كندي هندبت كوينكم زي خمسة عينة نجرات أبجمتي يتيخم من يركم دو كم زي كجاتم كم زغل أبجمتي يتيخم من تنيركم كنتاي كاونتر ميجرز يركم يركم هنياتو كل جزء كم زي كجاتم كله نت أفريج يرتراو قري زبلو سمعتي تنكفو قطعي فترة له أبزيت دلي نجرات يعتو جن زخا كم أكل لا يتمسرح بالعلي يرترا وريدو زلو زغطن زلو قداخن بلو نخلينا تهجر بكل مداياتي أجمع زقات مع زلو نزل بخمي تتاليكم لنا يركم ويقول بخمي تاكل تكبروا الله حنا انت مسلك تي سل ارتا سلا حيلا سلا عما سلا حزبا بتقولوا زي اسيمتريك وورفيرز بحال انصار مثلي ارتا كبر صنحه ني ارتا نمدوان توهيلو كبر صنحه بحيال عقم كእለትን بقعتن منغستن حزبن سعيروي ابزي طرطر يلن سكفتاون يلن نحنا اب حدش مدرك ناي سبورت ناي دبلوماسي سبورت ناي كؤسو الى ناتو زلنا برغت ارتا نيسواتي مسعرتا سمبادي ازي فتير سمبادي دماني تي سمبادي كتصورو زي كالو نزي حيال عوت زي كتجافات يبيرو بز حدا كلنا تحوسنا على عوتي زي حدا عبي زغر عنا عوتي بتحرش ناس دماني صلاتنا الماني نزي مثل زي دمان خدون ماني ليت ما حتى زي غورو ነገር የለም ስለዚህ ሓደ ሰብ ወዲ 22 ዓመት ኮይኑ 33 ዓመት ኮይኑ ከምዚ ክገብረልካየ ብፍላይ ናይ ኩዕሶ ኤርትራ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ተሪእናዮ ሃይሊ ፖለቲሳይዝ ኮይኑ ፀኒሑ ነዚ ስብሎ ዘለካ ምስሊ እዚ ንምድዋን ኩዕሶ ኣዝዩ ፓወርፉል ምዃኑ ኩልና ንፈልጥ ኢና ስለዚ ንምድንጋር ተባሂሉ ድሓር ባይ ዘ ወይ እዚ ፀገም እዚ ናይ ኤርትራ ፀገም ናይ ሙሉእ ኣፍሪቃ ፀገም እዩ በብሓደ እንተኸይድናዮ ኣብ ኣፍሪቃ ኩሉ ዝፀገም እዚ ዘየለ ፕሮሚስ ኣትብሎም ኤጀንሲታት ውልቀ ሰባት
سنفات زغون والكسبات كم زغن قبر الكمينة كم زغن تقوليهم كم زغن قبر الكمينة تبعل يمتص اسمعني حاجة تصاوتاي كل ساعة تعويتو كارير قبر سلدلي حلمتات الله زغون سبورتينيا أب إيرتا يكون أب أفريقيا يكون أب أمريكا يكون أب زغونه سلازي حاجة تي كانسلين الله مردات الله زي asymmetric warfare تبعيلو كم بول فاكتور كسر حلو زنحة كأس أجرين ترينا أب بوتسوانا أب كينيا نبوزحات سبات الدناجيرهم أب زي اللي هو عزقت يبعتهم أنا أبزينات أذكر كله تتصاوت خص إيرتا هديمهم كيلهم كبار كله ما بحقيقة تحزن أنتي مالتي زي زوم نعيش حواتنا ناتهم تصبوا إيمان دلي من إيرتا خون زي إيرتا خون دكنا حواتنا كندي كخبزياتهم بوتسوانا اليوم كالي اليوم أدانا جيرهم زترفوا كندي أم تمليسهم بإيرتا أبي لو غني أنت لك إتشوز بوسو تمليسهم يوم حجرهم معتهم تزحزنا كاجن mentally professionally skillful زنورو الدخيمهم أبيلهم نتي حجرة وربحة يدخلوا مسلزلو عزيزة حزنك نزي خمسة مسألة حزبنا كخلاله كل ساعة ني دكنان ني منسياتنا نخمسة عين التالنت زلهم كنا تهاوهم كنا لنا إزيو وركيز هونو منسياتنا أبزلع على درجة كن أقوم من قستي يسرح له حزب يسرح له نحن ما بدأ جزلنا الماني كنا تهاوهم كنا دقفهم زلنا تسألي كم زغن سمعت أنا هاي بزعبها هجراويت جانتا إيرترا أتوم إيرترا يعني نابلو سمنا إيرترا خزلمو لعلن تحت نزبلو موالهم كسب حجز صار حزلو زيوم كابتا هجراو نتزبهال زواتو بزعبها ناي هجر زي قدسهم حما ناي إيرترا زدليو حزبي إيرترا كم حزبي إيرترا دما كم هجر نغيته له ليتن كترن مسألة تحبابيرهم زصار حزلو يوم حجون دمبرز قبلنا يقولون زخون إيرتراون كتاللن كتناجرن يقولون بحجون منسيات أتاريلهم كاب هجراويت جانتاون كخبلولو يقوليهم منسيجن أبزي كستوعلو لزلو كمزة قديمنا نسمع زصنا إحنا دما قدم حجي بخمسة أكباب زوجهم منسيات هوتهم تبلاشين تزريجون قال يومون نبي إيرترا خمسة ملسو كنجرنا تصنيهم أتي العلقلو زجرم دما لنفسها هديمكا لنفسها كاب إيرترا كوبلي كاوتيها نسوم كوبليلهم نسوم حجرهم كديفهم يركب بزعبهم كتباجو بزعبهم كتزاربجن زخانة يكون مورال زبحال يبلكان حدا كسمارو لزلوا قداي انت اللو قينجن زخانة يكون إيرتراوي ولا عب إيرترا يوصى انت بسقرا دوتي انت بخالد من قدي بستفعل عليه من قدي وعيلو حاجروجن نهاجرو أيرسعني حزبين حجرين كم بالكا اعرفوا أي فلتني سلزي أيتكم أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر مسلم محبرسب هيمانتاو قديتانا مسلنا كاين الرامد تخلخلنا زبل تكبيرا غليزيو لحزي توسنا كونصنيرو ግን ድማ ንሕና ምስ ዝምልከቶም ኣካላት ተነጋጊርና ኣብ ክልልና ዝርከቡ ናይ ፀጥታ ኣካልን ምስ ኣብ ዞባ ኣብ ኣክሱም ከተማ ዝርከቡ ናይ ፀጥታ ኣካላት ብምርድዳእ እቲ ነገር ናብ ንውር ክምለስ ተገይሩ እዩ ስለዚ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን እትርከቡ ብምሉኹም እቲ ኣብ ኣክሱም ኣጋጢሙ ዘሎ ንከታተሎ ስለ ዘለና ካብዚ ወፃኢ ካሊእ መጋደድ ሓሳብ ኣድላይ ስለ ዘይኮነ ነዚ ንምፍታሕ ድማ ከም መንግስትን ከም ህዝብን ሓቢርና ንፈትሖ ስለ ዝኾነ እዚ ብእንደ ኣብየት በሻሻ ተመዊሉ ወይ ድማ ተመዲቡ ኣብ መንጎ ህዝብታት ትግራይ ነንሕድሕዶም ብሃይማኖት ንምንቃት ዝተገብረ ፈተነ ድሮ ፈሺሉ ብከም ዝርኦ ዘለና መልክዕ ድማ ምስ ሓይልታት ፀጥታን ናይቶም ዝምልከቶም ሓለፍቲ ተኸባብን ብምርድዳእ ድማ ነቲ ዝነበረ ሽግር ብሰላማዊ መንገዲ ከም ዝፍታሕን ማዕለቢ ከም ዝግበረሉን ተገይሩሎ ናይ ትግራይ ይኹን ሕወሓት ንጀነራል ታደሰ ወረደ ናይ ሓደ ዓመት ስልጣን ተናዊሕ ለይሉ ንመቐለ እንትምለስ እንተሎ ክቕበልዎ ዘይብሎም ብመንፅር ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ብኸመይ ንምንታይ እዮም ክቕበልዎ ዘይብሎም ትብል ኦኬ ብክልተ ረቑሒታት እየ ዝሪኦ ዓንቲ ወይ እውን ጀሚረ እያ ነይራ ሓደ ካብ ሕጋዊነት ኣንፃር ሎሚ ንትግራይን ንመንግስቲ ኢትዮጵያን ተራኽቦ ውዕሊ ፕሪቶሪያ እያ ጀነራል ታደሰ ኸይዱ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዝጠሓሰ ሕገ ደንቢ ትእዛዝ ኣቢ ተቐቢሉ ምምፅኡ ንሱ እውን ናይቲ ጥሕሰት ኣካል ስለ ዝኾነ ወላ ናብ ሕጊ ዝወስድዎ ንታደሰ ግቡእ ኢለ እያ ዝሓለፈ ቀረባ መዓልታት ከም ዝረኣናዮ ብስርዓት ኣብየት ወዲ በሻሻ ግዝያዊ ማሓዳር ናይ ክልል ትግራይ ወዲ ወረደን ሓደ ዓመት ክናውሓሉ ከም ዝተገብረ ዝስከር እዩ ካብ ውድብ ሕወሓት ጀሚርካ ድማ ኩሎም መብዛሕቶም ተጋሩ ነቲ ተናዊሑ ዘሎ ስልጣን
ከም ዘይቅበልዎም ክሳብ ሕጂ ዝዛረቡ ዘለዉ እዚ ወዲ ወረደ ዝበሃል ዘሎ እንተ ደኣ ተዓዚብና ወይ ድማ ርኢና ብሓቂ መን እዩ ካብ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሓደ ግዜ ኣብ ሓደ ኣጋጣሚ ማለት እዩ ሓደ ርእቶ ተዋሂቡ ነይሩ ብሓደ ወላዲ እስከ ትስማዓዮ መን እዩ እዚ ወዲ ወረደ ዝበሃል ዘሎ ዘሎ ሕዚ ዋና ናይቲ ዋና ጀኖሳይድ ዝተፈፀመልና ደጋፊ ኢኽ ብሓፃ ዝተፈፀመልና ደጋፊ ኢኽ ብሓፃ ደጋፊ ኢኻ ብፆትና ትማሊ ብእምኒ ክውቅዑ ኣብ ዝሓለፈ ናይ ውዕል ፕሮቶሪያ ክግበር ከለኮ ናይ ኣመራርሓ ዓዲ ዓረብ ምስ ምግበይ መፂኻ ኣኼባ ክትገብረልና ከለኻ ኮ ቀጥታ ዝተሰናበተ ሰራዊት ግቡኡ ስጋብ እግሪ መትከል ዝረክብ ደሞዝ ካብ ዝነኣሰ ክወስድ ኢልኩም ኣጨውሪኩም ወፂኹሞ እቲ ናይ 17 ዓመት ነበረ ኣይንደግሞን ኢልኩም ነርኩም ደጊምኩም ሞ ሕዚ ካልኣይ ደጊምኩም ሞ ምናልባት ብቐዳይ ሳምረት ኣለምኻ ላንጋ ላንጋ ትብለለኻ ኢሎምኻ ንምንታይ ትኸውን ተጋላይ ኮ ይቅርታ ዕድሜኻ ዝወዳኻስ ትመንእሰይ ዕሸል እውን ቀቢርና ይመፂና ኢና ቀቢርና ተረዲኻ ዕቱም ተኮይ ተላዓሉ ንብፀትና ንምንታይ ጌታቸው ብዝሓዘ ይመፅእ ንገረ በገድኻ ተባሊኻና ንሕና አንተ ተገልጽ ይህ ደግሞ ሰይድ ለኸየን ናወርክ ሃመጽያ መንግስት የኮን ዘማሐድሮም ዘለው መናእሰይ ማኒ ጮው በቃ ግልወቶም ሲሶብ ለሃው ሲሶብ የም ዘለው ዘማሐድሮም ዘለው ብጣዕሚ ዝገርም እዩ እዚ ሓደ ታሪኻዊ ዝኾነ ዘረባ እዩ እዞም ወላዲ ንሪኦም ዘለና ኣብ ሓደ ኣጋጣሚ ነዚ ጀነራል ወዲ ወረደ ዝሃብዎ ርእይቶ ወይ ድማ ሓሳብ እዩ ነይሩ ዕሉል ደጋፊ ናይዚ ዘሎ ስርዓት ምዃንካ ኣፀቢቕና ንፈልጥ ኢና ኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ እዩ ድሕሪ ማይ ናብ በዓቲ ኮይኑ ግን እቲ ጉዳይ መምሰጋጠመን እዚኦም ዝዝከሩ ስለ ዝኾኑ እዮም ኣብ ግዜኡ ናብ ሰዓትን ግን ዝኾነ ይኹን ስጉምቲ ተወሲዱ ነይሩ እንተዝኸውን ናብ ከምዚ ደረጃ ኣይምበፅሐን እቲ ዘሕዝነካ ግን ህዝቢ ትግራይ ዘዝመፅእ ኣብ ስልጣን ብከምዚ መልክዕ ክክሕዶ ከሎ እዩ ምዚ ብዝተሓሓዝ ድማ ኣክቲቪስት ኣወለ ስዒድ ኣብ ሓደ ኣጋጣሚ ብዛዕባ እዚ ጀነራል ወዲ ወረደ ዝተዛረቦ ሕፅር ዝበለ ቪድዮ እውን ነይሩ ናብኡ ከቅብለኩም እየ ሓቢርና ንከታተሎ ተጋሩ ወዲ ወረደ ካብ ኣብይ ፀቂጣ ዝተዋህበቶ ተልእኾ ግን ከዓ ምፍላጥ ዘድልያ ሓንቲ እያ ንትግራይ ምዝንጋዕ ኣብ ክልተ ዝመቃቅለኩም ዘሎ ጉዳያት ዲዛይን ድዩ ፈቃቅ ምስ ፈጠርኩም ድማ ዝያዳ ነቲ ጋግ ከግፍሖ ጻድቃን እቲ ናይ ጋኔን ተልእኾ ተዋሂብዎ ኣሎ እታ ፀወታ ከምዚያ ዲዲአር ባሕራ መሬት ክጅመር ሰራዊት ቲዲኤፍ ናብኡ ኸይድ እቲ ስሙር ሓይሊ ተመጢጡ ክብተኽ ውናት ኣብ ክልተ ባይቶና ኣብ ክልተ ኩለን ውድባት ኣብ ክልተ ብዓብዪ ሕወሓት ኣብ ክልተ ሰራዊት ኣብ ክልተ ትግራይ ብዓባያ ኣብ ክልተ ገማሚዕኻ ነቲ ዝተረፈ ሕወሓት ምድኻም ዝብል ድሮ ተዓዊቶምሉ እኳ እንተጸንሑ ብሓደነት ሰራዊት ናብ ንቡር ክምለስ ተቃሪቡ ዝነበረ ቁመና ሕወሓት ዳግማይን ምስንጣቑ ግን ብውሽጥኹም ወፍሪ ተጀሚሩ ኣሎ ነዚ ንምግባር እምበኣር ወዲ ወረደ ንምዝንጋዕ ተሓፂ ዘሎ መመኽኔታታት እንዳቕረብካ ንሕወሓትን ሰራዊትን ምዝንጋዕ ኣብቲ ቀንዲ ዕማሙን ዋኒኑን ንኸየድህብ ኣንፈት ዝጥምዝዝ መደባት እንዳሃብካ ምዝንጋዕ ትብል ኣላ እሞ ኣይትዘንግዑ ብዕራይ ናብ ዘበለ የብል ዕርፊ ጽንዕ ህዝቢ ትግራይ ኮማንድ ኤንድ ኮንትሮል ከተጥፉ እዩ ትተልእኾ ትግራይ እዝን ቁፅፅርን ኣጥፊኣ ሕንፍሽፍሽ ክትብል ይትስርሕት ስለዚ እታ ወይ ከፈተኽ ትብል ጭርሕኹም ሎምዕየ ኢላ ክብለኩም ደሊ እዚ ኣወል ስዒድ ቅድሚ 5 ወርሒ ዝተዛረበዩ ትንቢት ዝመስል ዘረባ እዩ ኣብቲ ሽዑ ሰዓት ብዙሓት ተጋሩ እውን እንተኾነ እንታይ ምልከቶ ብዛዕባ ትግራይ እናበልኩም ትዛረቡ ዝነበርኩም እቲ ፍጻሜ ድማ ድሮ ኣዋርሐ ከይወሰደ ሕጂ ክትርእይዎ ጀሚርኩም ኣለኹም እንታይ ዓይነት ኣካይዳ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ይኽየድ ከም ዘሎ ነታ ትግራይ ትበሃል ድማ ብኸመይ መልክዕ ኣብ ክልተ ወይ ድማ ኣብ ሰለስተ ክስልጡ እዋን ክመቕልዋን ተበጊሶም ከም ዘለዎ እውን ተሓቢርኩም ነይሩ እዩ ሕጂ እውን ማይ ሓለፎን ከተስተውዕሉ ክትክእሉ ኣለኩም ብፍላይ ድማ ተጋሩ ኣብ ልዕሊኹም ዝሕሰብ ዘሎ ኩሉ ነገር ብንቕሓት ክትከታተሉ ተመራፂ እዩ ናብ ካልእ ምስ ነብል ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ብኣርሲ ኣብ ክልል ኦሮሞ
ተጨማሪ ወይ ድማ ሸሞንተ ብኦርቶዶክሳውያን ተቐቲሎም ኣለው እዚ መቕተልቲ መርሸንቲ ወይ ድማ ህልቂት ኣብ ኢትዮጵያ ከም ልሙድ እዩ ተወሲዱ ዘሎ እዚ ንሪኦ ዘለና ሕፅር ዝበለ ቪድዮ ድማ ኣብ ክልል ኣምሓራ ዞባ ሞግ ሆምራ ዝበሃል ከባቢ እዩ ስርዓት ወዲ በሻሻ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ ብምግባሩ ብዙሓት ሰባት ሞታትን ቁስላትን ክኾኑ ተገዲዶም ኣለው ንሎሚ ኣዳሊንያ ዝነበርና ሕፅር ዝበለ መደባት ነዚ ዝተኸታተልኩሞ ይመስል ነይሩ ኣብ ቀፃሊ ብካልእ ፍልይ ዝበለ መደብ ክሳብ ንራኸብ ኣብዘ ዘለኹሞ ሰላምን ጥዕናን ንዓኹም ይኹን ነባት ሚድያ